السلام عليكم يا أهل الخير. تخيل ما تقدر تتنفس زين، هذا اللي جاني. أنا مدخن من زمان وكنت أقول عادي، لين صدري ضاق علي والكحة تقطعني. حسيت الخوف يلعب بي، خفت أموت وأنا أعاني. جربت بخاخ الأعشاب للرئة، ويا ربي كأنه أنقذني. النفس صار أسهل والضيق راح. إذا أنت مدخن أو صدرك يضيق، أنت في ورطة الحين. الرئة ما تستحمل، وكل يوم تتأخر بيجيك الأسوأ. جربوه. أنا كنت تايه من المرض.